قلت لي بلي ساعديني وانا كنت عندي الوعد تاعي، يعني انا قلت لك بلي نساعدك وفوتها في القناة تاعي، قلت لك بلي اخي فضيل انا غادي نساعدك ونفوت لك القناة تاعك فطوع تطلب باش يدعموك في القناة، وانا كنت عند الوعد تاعي. هذه قناة فضيل للعقارات، هذه متخصصة في الكراء ومتخصصه في البيع، ورقم الهاتف تاعو ها هو. اخي انا قلت لك بلي غادي نفوتها في القناة تاعي، وقلت لي بلي يساعدوني فيها، وعلى الرسول الا البلاغ، يعني انا وهذه هي القناة تاعو والهاتف، الرقم تاع التليفون تاع الهاتف تاعو راني قدمتها لكم، ونقول لكم بلي هذه هي القناة تاعو، هذا هو الشعار تاع القناة تاعو. نقول لكم بلي سلام.